بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجله سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بلاغي إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل بالبغال والحميرة لتركبوها وزينة ويجخلكم ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار وسخر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات والنجم يهتدون أفمن يهلك كمن لا يهلك أفلا يتذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة ومنهم يستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسر ما يعلن إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ما أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة من أوزار الذين يضلونه بغير علم ألا ساء ما يذرون قد مكر الذين من قبلكم فآتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم رآتهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يجزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاكون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفى الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين آسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين توفاهم الملائكة يجيبون ويقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة ويأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بما كانوا يستهزئون قال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه ما من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تخرج على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من نصير الناصرين وأقسموا بالله جهد إيمان لا يبعث الله من يموت ولا وعد عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذين يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كافرين كاذبين إنما قولنا لشيء إذ أدناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوينهم في الدنيا وحسنة ولو أجر الآخرة ولكم الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم توكلوا ما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر وتبين للناس ما نزل إليهم وليعلهم يتفكرون أكا من الذين مكروا الذين سيئات أن يصف الله بهم العذاب أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم بتكلبهم ما هم بموجدين أو يأخذهم على تخوف وإن ربكم لرؤوف رحيم ألم يروا إلى ما خلق الله من شيء
يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمال سجدا لله هم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة هم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين والدين وحسب الله فغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلم لما لا يعلم نصيبا مما رزقناهم بالله لا تسألون عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وكذب يتوارى من القوم من سوء وما بشر به يمسك على هون أم يدسه في التراب ولا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو الكذب وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يرهبون ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أرسلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالدا سائغا للشاربين من ثمرات النخل والأعناب تتخذ منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النار أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر وما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيها شفاء للناس من في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم منكم من يرد إلى أرض الأمر لكي لا يعلم بعد علم شيء إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق وما الذين فضلوا برزقهم على ما ملكت أيمانهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من الأزواج وبنين وحفظة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لكم رزقا من الثمرات والأرض شيء ولا يستطيعون ولا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم ما أنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء رزقه ومن رزقناه منا رزقا حسنا وهو ينفق منهم سرا وجهرا يستعفون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلين آتوا لكم لا يقدر على شيء وكل على موله أيناهما يوجه لا يأتي بخير هل يستوي ما هو من يؤمن بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أسر الساعة إلا كلمح البصر وهو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا ويجعل لكم السماء والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء وما يمسكون إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وتستفتخونها ويوم ذعنكم ويوم أقامكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون وإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون بنعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا وهم لا يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخف عنهم ولا هم ينذرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا وذوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث بكل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الإيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها منكم بعد قوة أنكاثا وتتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به ويبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعل لكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون ما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم وتذل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا سوء بما صدتم عن سبيل الله وزدنا لكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفع ما عند الله باق ولا نجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من أمل صالح من ذكر وأنثى ونجزينهم حياة طيبة ونجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون وسلطانه على الذين تولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل وقالوا إنما أنت مفتر أكثرهم لا يعلمون فنزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلئدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب عليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدره فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين تبع الله لا قلوب بمثل وأبصارهم أولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم يأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت إنهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم الله العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير ما أهل لغير الله فهم به ونذر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم العذاب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم
وعلى الذين هادوا حرمنا وما كسبنا عليك من قبل ما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين آمنوا السوء بجهالة ثم توبوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة من الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة وموعظة للمحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وأعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبروا ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.